السلام عليكم. اذا في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نشوفوا الباريسونس دو 3 بوين. دونك باريسونس دو 3 بوين الا خدينا جي باري ديال 3 بوين بونديري ا الفا بي بيتا سي غاما. بطبيعه الحال لا كونديسيون كتبقى كيف ما شفنا في باريسونس دو 2 بوين، لا سوم دي كويفيسيون ديفيرون دو زيرو. دونك هنا لا ديفينيسيون كتبقى هي لا ميم، الفا ا جي كيما درنا في 2 بوين، الفا ا جي بلس بيتا بي جي ايكال بلس باغون غاما سي جي ايكال لو فيكتور نو. دونك هذه هي لا ديفينيسيون باريسونس ديال 2 بوين بنفس الطريقه كيف ما شفنا باريسونس ديال باريسونس ديال 3 بوين، بنفس الطريقه اللي شفنا في الباريسونس ديال 2 بوين. دابا نشوفوا سكي امبورطون لوموجينيتي كتبقى هي نفسها، يعني ضربنا هنا في كا وهنا في كا وهنا في كا ما غيتبدل والو، بحال 2 بوين بحال 3 بوين بحال 4 بوين. دونك اون جينيراليز هادشي على كلشي. بالنسبه كاينه بروبريتي كاركتيرستيك كتبقى هي هذيك نفسها كيل كو سوا ام ابارتونون لو بلان، هي هذه البروبريتي كاركتيرستيك لو كا جينيرال. الفا ام لاحظوا دائما كنبدا من هنا ندير الفا وكناخذ دوك الام ا، المره الثانيه ناخذ بيتا ناخذ عاوتاني ام بي. دونك لاحظ كنبداو هنا بام هنا بام عاوتاني غاما عاوتاني ام سي. كناخذ هادي 3 بوين اللي كاينين هنا، كل واحد كناخذو مع لو بوا ديالو، ا مع لو بوا ديالو الفا، بي مع لو بوا ديالو بيتا، سي مع لو بوا ديالو غاما ايكال. هنا ما كيكونش زيرو، لي بروبريتي كاركتيرستيك نبقاو عاقلين عليها، نبقاو نفرقوا بيناتها مزيان ما بين هادي وهادي. هنا ما كيكونش زيرو حيت الام ماشي هو لو باريسونس، جي هو لو باريسونس. الوغ هنا كنديرو الفا بلس بيتا بلس غاما ام جي، هذه هي لا بروبريتي كاركتيرستيك. الا كان جي باريسونس ديال 3 بوين الوغ عندنا هادشي. ودابا كاين لي كا بارتيكوليي. دونك لي كا بارتيكوليي شنو هما؟ لي كا بارتيكوليي الوغ لي كا بارتيكوليي ديال هذا بروبريتي كاركتيرستيك هما هادو. الا خدينا ام بحال كيف ما درنا في الاول، الا خدينا ام مثلا هي ا، شنو غادي يرجع هادشي؟ لاحظوا يعني بروبريتي كاركتيرستيك ديال جي اون ا. شنو غادي نديرو هنا؟ غادي نبداو ا جي ايكال هنا بديت ا جي حتى هنا كندير كاس، هنا كنبدا ا. دوزيام بوين شكون هو دوزيام بوين؟ هنا عندي الفا بي بيتا سي غاما. دونك كندير دوزيام بوين هو بي، عاوتاني كندير كسر اخر وكندير كنبدا ا. لاحظوا هادو كلهم كيبداو ا، القضيه ديال كيبداو ا ولا كينتهيو ب في الدرس هذا كامل. تنشوفوا هاد لاسيوس هادي كتعاود في الدرس كامل في كاع لي بروبريتي. دونك هنا ا سي، هنا شنو كنديرو؟ دائما كنقسمو على لا سوم دي كويفيسيون الفا بلس بيتا بلس غاما، الفا بلس بيتا بلس غاما. بالنسبه لي ديمونستراسيون راهم تري سامبل. دونك هنا كناخدو لو بوا ديال دوزيام بوين بي اللي هو بيتا، دائما في هذا الكسر كناخدو البوا ديال دوزيام بوين هنا هو غاما. اذا هذه هي بروبريتي كاركتيرستيك ملي كناخدو ام هي ا. دابا الا شفنا الا خدينا ام هي بي شنو غادي نلقاو؟ بروبريتي كاركتيرستيك دو جي اون بي. الوغ شنو غادي نلقاو؟ الا هنا خدينا بي نديرو بي جي ايكال ديما كناخدو بي جي ايكال وهنا كناخدو واحد الكسر كناخدو بدينا هنا بي تاع هنا كنبداو بي دوزيام بوين شكون هو؟ الا خدينا بي دونك دوزيام بوين نقدروا ناخدو ا عاوتاني بلس عاوتاني كسر اخر بي دوزيام بوين غيكون هو سي، دونك بي سي. هنا كناخدو لا سوم دي كويفيسيون الفا بلس بيتا بلس غاما، وهنا نفس الشيء الفا بلس بيتا بلس غاما، وهنا لو بوا ديال دوزيام بوين اللي هو ديال ا اللي هو الفا، لو بوا ديال دوزيام بوين سي اللي هو غاما. مزيان. دونك دابا الا خدينا ام، الا خدينا نقطه من هادو، الا خدينا ام دابا مثلا هي سي، الا خدينا ام هي سي. الوغ الا خدينا ام هي سي شنو غتولي هذا بروبريتي؟ سا فودير بروبريتي كاركتيرستيك بي سي دو جي اون سي. شنو غتولي هذا بروبريتي؟ سي جي ايكال هنا كنديرو كسر نبداو بالسي ناخدو دوزيام بوين، الا درنا سي ناخدو دوزيام بوين مثلا هو ا عاوتاني كسر اخر. هنا لاحظتو الفرق بيناتها وبين دوزيام بوين دو بوين. في دو بوين كيكون غير كسر واحد، في 3 بوين كيكونوا جوج ديال لي فراكسيون، جوج ديال الكسر. عندي فيكتور هنا وفيكتور هنا. دونك الا لاحظتوا الا رجعتوا الفيديو الاول غتلقاو ان بي جي ايكال فقط هادي وما كاينش هاد غاما اصلا.
الفا على الفا بلس بيتا بي ا. ما كايناش هاد البارتي هادي. دابا هنا في 3 بوان كيكونوا دو فراكسيون هنا. الوغ هنا نفس الشيء سي. و دوزيام بوان الا خدينا هنا دوزيام بوان هو ا. لو تروازيام بوان هو بي. خدينا يا اما تاخذ سي مع ا يا اما سي مع بي. هنا شنو كنقسمو دائما على لا سوم دي كويفيسيون. هنا عندي باريسون 3 بوان نقسم على الفا بلس بيتا بلس غاما. حتى هنا نقسم على الفا بلس بيتا بلس غاما. هنا كناخذ باريسون ديال لو بوا ديال دوزيام بوان اللي هو الفا. هنا ناخذ لو بوا ديال دوزيام بوان اللي هو بيتا. اذا غنكون لقيت هاد لي كا بارتيكولي. وإلا عطاوني شي بوان من غير هادو ثلاثه، الوغ نفس الفكره اللي درنا ب 2 بوان، عطاوني شي بوان من غير هادو ثلاثه، دونك كندير لو كا جينيرال ونعوض ان بكا بديك النقطه. Maintenant on passe لواحد لا بروبريتي تري امبورطونط. انا ناخذ شي مثال في هذه عفاكم. الا خدينا جي باغ اكزومبل باغي، هي باش نشوفوا مثلا هنا باغي ديال ا موان 2 بي 3 سي 5. الوغ شنو غتكون بروبريتي كاركتيستيك؟ مثلا قلت لك اعطيني بروبريتي كاركتيستيك اولا تحت الجهه باش تريبريزونتي هاد لو بوين. فين كنحتاجو هاد البروبريتي كاركتيستيك بزاف؟ نقدروا نحتاجوها بزاف ديال لي كيسيون، ولكن بالضبط ملي كنبغيو نديرو لا كونستركسيون ديال هاد الجي باغي سونتر غنشوفو في التمارين. اذا هنا جي باغي سونتر ديال هادي. الا بغيت بروبريتي كاركتيستيك ديال جي مثلا اون ا، شنو غادي دير؟ غادي دير ا جي ايكال. هنا بديتي ب ا حتى هنا غادير كاس، هنا غتبدا ب ا. دوزيام بوان شكون هو بي، عاوتاني كاسر دير ا. دوزيام بوان شكون، تروازيام بوان شكون هو سي. هنا تاخذ لا سوم دي كويفيسيون، يعني ناقص 2 زائد 3 زائد 5. هنا نفس الشيء ناقص 2 زائد 3 زائد 5. هنا شنو كدير بوا ديال دوزيام بوان اللي هو هنا هو 3. هنا لو بوا ديال دوزيام بوان اللي هو 5. اذا هنا غطيني 3 سور هنا 6 ا بي بلس هنا 5 سور 6 ا سي. إذا finalement غادي تكون 1 demi a b plus 5 sur 6 a c. إذا هذه العلاقة اللي لقيت، وهذه نقدر نمثل بها مثلا لو بوان جي. مزيان ونديروها هنا واخا. دونك إلا كان مثلا عندنا لو بوان ا هو هذا، أنا واحد تريونغل ا بي مثلا سي هي هذه، ولا هذه هي ا هادي بي هادي سي. دونك غادي نقسمو ا سي على 6. ا سي على 6 دونك تقريبا نرسمو بعدا التريونغل. هادي كنحتاجوها. دونك هاد البروبريتي هادي وحده فيهم هادي كا بارتيكولي كنحتاجوهم بالضبط ملي كيقول لك كونستروير لو باغي سونتر. دونك نقسمو غير تقريبا، نقسمو المره الاولى على 2 ا سي على 2 ونزيدو نقسمو على 3. دونك هادي 3 عاوتاني نقسمو هادي على 3. اذا كنكونو قسمنا على 6 ديال لي ديفيزيون. ناخدو دابا 5 ديفيزيون. نبدا من ا وناخد 5 ديفيزيون. 5 ديفيزيون يعني نحبس هنا. اذا نمثل هاد لو فيكتور، هاد لو فيكتور هذا كامل 5 ديفيزيون بارمي 6 ديفيزيون. دونك هو هاد لو فيكتور هذا. عاوتاني ناخد فيكتور واحد اخر اللي هو 1 sur 2 ا بي. 1 sur 2 ا بي هو هذا. هذا هو 1 sur 2 ا بي. شنو غادي ندير دابا باش نكمل هنا؟ غادي نكمل باش نجمع هاد لو فيكتور مع هاد لو فيكتور. كنكمل ها هي لا سوم ديال هادي مع هادي، كنكمل باراليلوغرام. دونك الجي غتكون تقريبا هنا. اذا هي هادي ا جي هي هادي، الوغ الجي غتكون هنا. دونك هكا كنديرو في لا كونستركسيون ديال لو باغيسون ديال 3 بوان. نديرو بروبريتي كاركتيستيك نديرو الخدمه هادي. دابا كاينه واحد لا بروبريتي تري امبورطونط هي l'associativité de barycentre. Alors هاد l'associativité ديال لو باغيسونتر شنو كنديرو فيها؟ دونك نرسمو مثلا الا كان عندي ا اولا الا كان عندي جي باغي، الا كان عندي جي باغي ديال 3 بوين ا الفا بي بيتا سي غاما و سي غاما. دونك عندي باغيسون ديال 3 بوين، وعندي واحد مثلا كا باغي، عندي جوج ديال لي باغيسون كا باغي ديال ا الفا و بي مثلا بيتا، واحد جوج ديال لي بوين بارمي هاد لي دو بوين هادو بنفس لي بوين. شنو كتلاحظوا؟ لاحظوا هاد لي بوين اللي كاين هنا هما اللي كاين هنا. دونك لاسوسياتيفيتي خصو يكون ديك لي بوين اللي كاين هنا بلي بوا ديالهم هما لي بوين اللي كاين هنا.
واحد جوج المهم وحده جوج يكونوا هنا. دونك هاد الباغيسون ديال 3 بوين هاد لاسوسياتيفيتي غادي نستنتجوا بان جي غيكون هو باغي، ان هو باغي ديالاش ديال جي هو باغي ديالاش هنا كان 3 بوين غادي يوليو غير جوج 2 بوين. داكشي تسميت لاسوسياتيفيتي زعما جمعنا. دونك هاد ا مع بي غادي نعوضوهم، نحيدو هاد ا و بي بجوج بيهم وغادي نعوضوهم بهاد كا، يعني يولي جي باغي، يولي جي باغي ديال هاد ا و بي غنعوضوهم كاملين بكا وغنديرو لو بوا ديال كا هو هاد لا سوم هادو ديال هاد لي بوا ديال ا و بي الفا بلس بيتا، و سي غتبقى كيما هي. نشوفو معايا شنو كتلاحظوا كان عندي الباغيسون ديال 3 بوين ولا الباغيسون ولا جي باغيسون فقط ديال 2 بوين. هاد ا و بي شنو درنا ليهم؟ عوضناهم بهاد كا، عوضناهم بالباغيسون ديالهم اللي هو كا. اذا مثلا عندنا جي باغي، مثلا عندنا جي باغي ديال ا 2 و بي موان 1 و سي 4. وعندنا مثلا كا باغي ديال ا 2 و بي موان 1. الوغ شنو غادي يولي لنا دابا هادشي؟ شنو عيطينا هادشي؟ عيطينا جي باغي ديال هاد ا و بي غادي نعوضوهم بكا، يعني كا شنو غندير لو بوا ديال كا يكون هو لا سوم ديال جوج زائد ناقص واحد، و سي غيبقى كيما هو سي 4 اللي هو هنا 1 و سي 4. دونك هذه لا بروبريتي لاسوسياتيفيتي دو باغيسون تري امبورطونت. هاد لا بروبريتي غنشوفوها في التمارين لاش كتصلح. ميرسي دو فوتر اتونسيون ونتلاقاو ان شاء الله في التمارين. دونك انتهينا من الدرس، هذه البارتي الثانيه. حاولنا نعطيو المهم والمفيد في هذا الدرس هما لي بروبريتي اللي درنا، وديال لي كوردوني ديال 3 بوين كتبقى بحال ديال 2 بوين تماما. ميرسي دو فوتر اتونسيون، السلام عليكم.